لو عايز تنجح على منصة اليوتيوب يبقى في بعض عوامل المفروض انك تهتم بيها، وبعض العوامل الاساسية اللي المفروض انك تمشي عليها عشان تحقق مشاهدات اكتر من المعتاد وتحقق مشتركين اكتر من المعتاد، وفي نفس الوقت عشان اليوتيوب يبدأ ان هو يقترح القناة بتاعتك ويقترح فيديوهات قناتك على الجمهور اللي انت مستهدفه من خلال محتواك. ولكن النهارده انا مش طالع اقول لك على نصايح بناء على تجربة شخصية، انا طالع النهارده بقول لك على بعض النصايح اللي اليوتيوب بدأ اللي هو يديها لمنشئ المحتوى عشان يقدر ان هو يحقق النجاح على منصة اليوتيوب. ايه هي بعض العوامل دي؟ بعض العوامل دي احنا هنشرحها دلوقتي مع بعضينا، وبرضو بعض الحاجات اللي هو قالها او بعض الحاجات اللي هو اداها لمنشئ المحتوى انا كنت مجربها قبل كده على قناتي، وبالفعل الحاجات دي بدأت ان هي تنجح بشكل كبير جدا. تعالى كده مع بعضينا نشوف الصورة دي. بيقول لك ما من جدول زمني موحد للجميع، يعتمد الجدول الزمني على اهدافك ونوع المحتوى واهتمامات الجمهور. يعني بمعنى اصح هنا اول حاجة اليوتيوب بيقول لك عليها لازم انك تعمل جدول زمني. الجدول الزمني دي الحاجة اللي احنا كنا اتكلمنا عليها قبل كده، وهي الخطة، انك تحط خطة لقناتك وتفهم جمهورك عايز يشوف ايه في قناتك في المحتوى اللي انت بتقدمه. الجدول الزمني او الخطة دي بتعتمد زي ما قلت قبل كده عليك انت كمنشئ محتوى بناء على القدرات بتاعتك. يعني بمعنى اصح انت قلت في الاسبوع ده انك هتنزل 7 فيديوهات، يبقى لازم انك تلتزم بالسبع فيديوهات انك تستمر عليهم. قلت ان انت في الاسبوع ده هتنزل 3 فيديوهات، يبقى لازم انك تنزل 3 فيديوهات لان في جمهور مستنيك. اهم حاجة الخطة اللي انت هتحطها لقناتك بناء على قدراتك لازم انك تمشي عليها ولازم انك تستمر عليها، لان في جمهور مستنيك. وفي نفس الوقت زي ما قلت قبل كده الجمهور ملوش اي دعوة ولا له اي علاقة بالظروف اللي انت بتمر بيها. الجمهور طالما اشترك في قناتك وطالما في حتى عجبه المحتوى بتاعك، المحتوى اللي انت بتقدمه، وعمل لك اشتراك، يبقى هو كده عايز ان هو يشوفك بشكل مستمر على القناة بتاعتك. فلازم انك تهتم بالنقطة دي، لان الجمهور لو ما لقاش منك استمرارية على قناتك حرفيا ممكن ان هو يلغي الاشتراك بتاعه في قناتك وهيروح لمنشئ محتوى تاني بيستمر على انشاء المحتوى وبيشوفه بشكل دوري وبيشوفه بشكل دائم. يبقى لازم انك تحط خطة لقناتك وتمشي على الخطة دي الحاجة الاولى. الحاجة التانية انك تهتم بنوع المحتوى اللي انت بتقدمه، وفي نفس الوقت تقدم اللي الجمهور عايز يشوفه منك، مش اللي انت عايز تقدمه بس في محتواك. يعني ايه يا عم هشام الكلام ده؟ يعني في فيديوهات مثلا على قناتي، في فيديوهات دي انا طالع بعملها لان انا عايز اعمل الفيديوهات دي، والفيديوهات دي انا بكون مستهدف فيها جمهور معين، او بمعنى صح الفيديوهات دي بتبقى اللي مهتم بيها بيبقى جمهور معين فقط لا غير، مش جميع الناس. ولكن انت لو بدأت تلعب على عامل اهتمام الجمهور، يعني الجمهور عايز يشوف منك ايه في المحتوى بتاعك وايه المواضيع اللي هي تهمه، صدقني انت هتحقق نجاح كبير جدا على منصة اليوتيوب وهتحقق نجاح كبير جدا في القناة بتاعتك. تعال ندخل على الحاجة التانية كده. بيقول لك يمكنك التخطيط للفيديوهات التي تحملها بالاستناد الى هذه الانواع الثلاثة من المحتوى: المحتوى الرئيسي والمحتوى المساعد والمحتوى المؤثر. يعني ايه المحتوى الرئيسي، ويعني ايه المحتوى المساعد، ويعني ايه المحتوى المؤثر؟ المحتوى الرئيسي اللي هو محتوى قناتك ايا كان بقى ايه هو المحتوى بتاع قناتك، محتوى قناتك طبخ، محتوى قناتك تقني، محتوى قناتك الربح من اليوتيوب، محتوى قناتك رياضي، محتوى قناتك تعليمي، ايا كان ايه هو المحتوى بتاعك هو ده محتوى القناه الرئيسي اللي انت بتقدمه. الحاجه الثانيه المحتوى المساعد. المحتوى المساعد بمعنى اصح وهو هنا بيتكلم عن الفيديوهات البحثيه، واتكلمنا قبل كده وقلنا ان الفيديوهات البحثيه فيديوهات بتبقى دائمه على منصه اليوتيوب. يعني ايه يا عم هشام فيديوهات بحثيه؟ الفيديوهات البحثيه ان انا لما باجي ادخل على منصه اليوتيوب واجي اكتب في البحث الحاجه اللي انا عايز ابحث عليها او الحاجه اللي انا بدور عليها، بيظهر لي منشئين محتوى كتير جدا من خلال الموضوع اللي انا عايزه او اللي انا عايز ان انا اتفرج عليه او اللي انا عايز ان انا استهدفه او الحاجه اللي انا عايز بمعنى اصح ان انا اشوفها. فاي واحد منشئ محتوى لازم ان هو يهتم بالفيديوهات البحثيه. الفيديوهات البحثيه بتبقى دائمه على منصه اليوتيوب، ما بتبطلش على منصه اليوتيوب. يمكن لما بتيجي بتنزل الفيديو البحثي يمكن في الاول ما بيجيبلكش مشاهدات وما بيحققش مشاهدات او ما بيحققش تارجت مشاهدات بطريقه عاليه، ولكن مع الاستمرار ومع ارشفه الفيديو في اليوتيوب بيبدا ان الفيديو يجيب معاك مشاهدات. وهنفهم برضو كمان شويه مع بعضينا الموضوع ده. يعني ايه برضو الفيديوهات البحثيه عشان ما حدش يقول لي يعني ايه فيديو بحثي؟ فيديو بحثي اللي هي كيفيه عمل كذا، طريقه عمل كذا، حل مشكله كذا، ازاي انك تعمل كذا. كل المواضيع دي مواضيع بحثيه. مثالا في المحتوى بتاعي كيفيه انشاء قوائم تشغيل ناجحه لزياده المشاهدات، طريقه انشاء حساب جوجل ادسنس، كل الكلام ده بحثي، مواضيع بحثيه. كل محتوى بيبقى فيه مواضيع بحثيه، انت بناء على محتواك بتقدر انك تعرف ايه المواضيع البحثيه في المحتوى بتاعك. تعال ندخل على الحاجه اللي بعدها. هنا الفيديو ده هو بيقول لي المحتوى الرئيسي: مواضيع من الحياة اليومية تحث المشاهد على العودة إلى القناة، محتوى متكرر وسهل الإنتاج. يعني إيه بمعنى أصح الكلام ده؟ يعني الفيديو ده أنا كنت بستهدف فيه حاجة معينة، أو بمعنى أصح من خلال المحتوى بتاعي كنت بقول لك على بعض العوامل اللي أنت ممكن تجيب بيها ال1000 مشترك لو أنت واحد لسه منشئ محتوى جديد على منصة اليوتيوب. وفي نفس الوقت كنت متكلم
هنتكلم عن بعض العوامل اللي هي ممكن ما تنجحكش وممكن ان هي تموت قناتك في حاله ان انت لو حبيت انك تجيب ال1000 مشترك دول بطريقه غير شرعيه، ممكن حرفيا ان هي تموت قناتك خالص. فكده ده المحتوى بتاعي، محتوى الربح من اليوتيوب، محتوى تعليمي. انا بعلمك بعض الطرق اللي انت تقدر انك تجيب بيها ال1000 مشترك، وايه العوامل اللي انت تقدر برضو بيها تجيب ال1000 مشترك، ولكن دي تكون بطرق غير شرعيه. والموضوع ده انا كنت متكلم برضو عليه قبل كده، فده كده يعتبر محتوى متكرر. بس محتوى متكرر مش ان انا واخد نفس الفيديو رفعه تاني على القناه بتاعتي، لا، انا عامل منه جزء تاني. يعني الفيديو ده يعتبر جزء تاني من فيديو قبل كده انا كنت عامله، فعشان كده بيقول لك هو ده المحتوى المتكرر، او بمعنى اصح اللي الناس بتشوفه على قناتي وفي نفس الوقت انا كنت متكلم عليه قبل كده. يعني بمعنى اصح لو جينا دخلنا هنا كده على القناه بتاعتي، هو ده الفيديو ده انا كنت منزله تقريبا من 48 ساعه، جاب لي 2400 مشاهده، وجاب لي 143 ساعه او 144 ساعه ايا من كان. ولو جينا هنا كده دخلنا على مستوى الوصول للجمهور، لان هنا منشئ المحتوى الجديد بيدور ازاي ان هو يحقق ال1000 مشترك على القناه بتاعته، وفي نفس الوقت يحققها بطريقه سليمه، بطريقه شرعيه ما تضرش القناه بتاعته. ندخل على الحاجه اللي بعد كده. هنا افضل تطبيق لحمايه حسابك على جوجل، تطبيق المصادقه الثنائيه. ده المحتوى المساعد، هو ده اللي انا كنت بقول لك عليه من شويه، اللي هو المحتوى البحثي. اجابات رائجه لعمليات بحث شائعه، محتوى يظهر مره واحده كل فتره ولا يبطل رواجه. يعني بمعنى اصح زي ما قلت لك ان المحتوى البحثي او ان المواضيع البحثيه في المحتوى بتاعك محتوى دائم على منصه اليوتيوب، ما بيبطلش رواجه، يعني ما بيبطلش مشاهداته بتفضل ان هي مستمره. بدليل ان احنا لو جينا دخلنا على الفيديو ده كده، الفيديو ده محقق عدد مشاهدات من اول لما نزل منذ تاريخ النشر اهو، من يوم 11/7/2023 لغايه النهارده اللي هو يوم 6/12/2024، محقق 37800 مشاهده ومحقق 1000 ساعه وجايب لي 217 مشترك. فهو ده المحتوى البحثي. ده انا هنا كده فيه بمعنى اصح كنت مستهدف فيه محركات البحث بتاعت يوتيوب. فاي حد بيبحث عن تطبيق المصادقه الثنائيه او بيبحث ان هو يامن قناته، كده كده انا هكون متصدر بالفيديو ده نتائج البحث. حتى لو الفيديو ده اول لما نزل ما كانش بيجيب مشاهدات، ولكن مع الوقت اديك شايف اهو، اول يوم كان جايب لي 356 مشاهده، ولكن مع الوقت ومع بدايه ان الفيديو بدا ان هو يتارشف على اليوتيوب، بدات ان المشاهدات بتاعته بدات ان هي ترتفع. وطول ما الفيديو ده موجود على منصه اليوتيوب هيبدا ان هو برضه يجيب مشاهدات. تعال ندخل على الحاجه اللي بعدها. لهذا السبب الكارثي يتم عدم اقتراح فيديوهاتك من يوتيوب، مواضيع رائجه تثير اهتمام جمهور كبير، محتوى فريد ومنظم باتقان. وهنا اليوتيوب بيقول لي ان الفيديو ده محتوى رائج. ده المحتوى المؤثر، يعني المحتوى الرائج. المحتوى الرائج دي حاجه ما بتبطلش عندي انا في المحتوى بتاعي، لان اي واحد منشئ محتوى بيجي بيدور لما بيلاقي انخفاض عنده في المشاهدات وبيلاقي انخفاض عنده في الاقتراحات، بيبدا ان هو يدخل على منصه اليوتيوب بيشوف ايه اسباب انخفاض الاقتراحات او ايه اسباب انخفاض المشاهدات، فكده كده الفيديو بتاعي هيبدا ان هو يظهر له. محتوى معمول باتقان. لو جينا دخلنا كده على الفيديو ده انا كنت جامع فيه بين حاجات كتيره جدا. لو جينا دخلنا عليه بالشكل ده، الفيديو ده من اول لما نزل جايب 13200 مشاهده وجايب 819 ساعه وجايب لي 440 مشترك. الفيديو ده حرفيا كان 19 دقيقه و49 ثانيه، يعني نقول تقريبا 20 دقيقه. 20 دقيقه من الفيديو انا هنا عامل مده الفيديو كبيره، وفي نفس الوقت انا كنت مهتم بالموضوع بتاع الفيديو. فلما اكون عامل مده الفيديو طويله وفي نفس الوقت مهتم بالمحتوى اللي انا بقدمه جوه الفيديو او بالموضوع اللي انا مقدمه جوه الفيديو، كده المشاهد هيقدر ان هو يقعد معايا في قناتي اكبر وقت ممكن، مما يؤدي الى زياده اقتراح اليوتيوب للفيديو، مما يؤدي الى زياده نسبه النقر المرات الظهور، مما يؤدي الى زياده المشاهدات على الفيديو ده. وطبعا بما ان المحتوى انا مقدمه محتوى يهم الجمهور بتاعي، فعشان كده بدا ان هو يجيب لي عدد المشتركين اللي حضرتك شايفه بالمنظر ده. مع الاهتمام طبعا بوصف الفيديو والكلمات المفتاحيه والصوره المصغره، بدا ان كل ده اليوتيوب يفهم بيه ان دي عامل من عوامل الربط او حلقه ربط او حلقه وصل بمعنى اصح. فالفيديو حرفيا موضوع مهم، الصوره المصغره جذابه، العنوان جذاب، مده الفيديو محترمه جدا، تقدر كل الحاجات دي انك تعملها، هتقدر انك تزود بيها المشاهدات، وده هيفضل موضوع رائج. لان اي حد منشئ محتوى ما عندوش اقتراحات وهيجي يبدا يبحث عن السبب، هيبدا ان اليوتيوب يظهر له الفيديو بتاعي. تعال ندخل على الحاجه اللي بعدها. الحاجه اللي بعدها هنا بيقول لك تحقيق التوازن بين انواع المحتوى هذه لانشاء جدول زمني منتظم. يعني ايه الكلام ده؟ هقول لك. تعال ندخل على الحاجه اللي بعدها. المحتوى المساعد يحقق نجاحا على قناتك. المحتوى المساعد اللي هو محتوى البحث اللي انا قلت لك فيه ان انا مستهدف فيه محركات البحث، زي افضل تطبيق لحمايه حسابك على جوجل، والفيديو اللي هو بتاع كل ما تريد معرفته عن رقم التعريف الشخصي. رقم التعريف الشخصي اللي هو البين كود. اي حد برضه واحد منشئ محتوى لما بيجي بينشئ قناته وبيبدا ان هو ينضم الى برنامج شركاء اليوتيوب
ويبدا ان هو يربط قناته بحسابه على جوجل ادسنس، بيحب ان هو يعرف ايه هو رقم التعريف الشخصي. ولو جينا بصينا برده هنا كده هنلاقي ان الفيديو اللي هو بتاع رقم التعريف الشخصي، الفيديو ده منزله يوم 14/2/2024 لغايه النهارده برده يوم 6/12/2024. الفيديو ده كان محقق 11000 مشاهده، 150 ساعه، 33 مشترك، وبدا برده ان هو يجيب مشاهدات. مهتم برده في البحث او متصدر بمعنى اصح بيه نتائج البحث، بدليل ان احنا لو جينا على مستوى الوصول للجمهور وجينا نزلنا تحت هنا بالشكل ده هنلاقي كل حاجه انا مستهدفها سواء في العنوان او مستهدفها في الوصف او بنتكلم حتى عليها جوه الفيديو، هي دي عبارات البحث اللي بيتبحث عنها. ما هو رقم التعريف الشخصي؟ رقم التعريف الشخصي، رقم التعريف الشخصي للهاتف. ما هو رقم التعريف الشخصي للهاتف؟ كل الكلام ده بيبدا ان المشاهد يبحث عليه، فبيبدا ان الفيديو بتاعي يظهر له. فبرضه الفيديو ده من اول لما نزل كان في الاول خالص ما بيجيبش مشاهدات، بدليل ان هو تقريبا اول يومين كان جايب لي 118 مشاهده، ولكن برضه بعد ما تم ارشفه الفيديو بدا ان هو يرتفع في المشاهدات بتاعته. فهنا اليوتيوب لازم بيقول لك ان انت تهتم بالمحتوى البحثي وفي نفس الوقت تهتم بالمحتوى الرائج. ما ينفعش ان انت تشتغل على المحتوى البحثي بس، ولا ان انت تشتغل على المحتوى الرائج بس. لازم ان انت تجمع في قناتك بين المحتوى البحثي وبين المحتوى الرائج. ولكن عايزك ان انت لما تيجي تشتغل على المحتوى الرائج تشتغل عليه بذكاء، تشتغل على المحتوى الرائج في محتواك. ما ينفعش ان انت مثلا تكون المحتوى بتاعك محتوى طبخ وتيجي مثلا تلاقي في موضوع رائج في الكوره تروح متكلم عليه. الموضوع ده مش صح اطلاقا، الموضوع ده حرفيا بيبوظ خوارزميات قناتك. ما ينفعش مثلا ان المحتوى بتاعك يبقى محتوى رياضي وتيجي مثلا تتكلم عن مشكله حاصله لفنان معين، الكلام ده مش صح اطلاقا. حاول ان انت لما تيجي تستغل الترند تستغله في محتواك، ما تحاولش ان انت تخرج في الترند تحديدا، ما تحاولش ان انت تخرج فيه بره محتواك. حاول ان انت يبقى عندك استغلال صحيح للترند، تستغله في محتواك، استغله زي ما انت عايز، ما تستغلوش بره المحتوى بتاعك. تعال ندخل على الحاجه اللي بعد كده. بيقول لك الاستفاده من النصائح هذه عند التخطيط لجدولك الزمني، تحقيق التوازن بين الجهود المبذوله ومعدل نشر المحتوى. يعني بمعنى اصح بيقول لك زي ما انت بتتقن في انشائك للمحتوى او بمعنى اصح في جوده المحتوى اللي انت بتقدمه، لازم كمان انك تعمل معدل للنشر. معدل النشر ده اللي انا كنت بتكلم عليه اول الفيديو، اللي هو انت الخطه بتاعه قناتك. الحاجه اللي بعد كده بيقول لك ابحث عن طريقه متوازنه تتيح لك تحميل المحتوى بانتظام. برضو الحاجه اللي انا كنت بتكلم عليها من شويه في اول الفيديو، وهي الخطه اللي انت تحطها لقناتك سواء شهريه او اسبوعيه. الموضوع ده عليه عامل كبير جدا يا جماعه في انتشار القنوات، خلي بالكم منه. الحاجه اللي بعد كده اعلام الجمهور باي تغيرات في جدولك الزمني، يمكنك اطلاعهم على التغيرات الكبيره كتحميل الفيديوهات بوتيره اكبر او اقل. لازم ان انت تبلغ جمهورك عن طريق قسم المنتدى او عن طريق اي فيديو انت بتعمله، ولكن انا بفضل انه يكون الكلام ده عن طريق قسم المنتدى. ان انت بمعنى اصح لو هتحمل فيديوهات اكبر في الاسبوع او عدد فيديوهات اكتر في الاسبوع تبلغهم على قسم المنتدى ان انت مثلا هتشتغل على قناتك كل يوم، او في مثلا فيديو كل يوم انت هتنزله في ساعه معينه. وفي نفس الوقت برضه لو انت هتقلل عدد فيديوهاتك لازم ان انت تبلغ جمهورك بيستناك، فما ينفعش ان انت تتجاهله. لازم انك تشتغل على المواضيع دي، لازم ان انت يبقى عندك اهتمام بجمهورك سواء اشتغلت بوتيره اكبر او اشتغلت بوتيره اقل. لازم ان هو يكون عارف عشان هو يستناك، يبقى عارف ان انت مثلا عندك ظرف معين الاسبوع ده مثلا انت كنت وعده ب4 فيديوهات ما قدرتش ان انت تنزل 4 فيديوهات ونزلت فيديوهين، لازم تبلغه عشان يفضل ان هو مستنيك ويفضل ان هو متابعك. الحاجه اللي بعد كده والاخيره وهي مواصله التجربه، يمكنك تجربه جداول مختلفه وتتبع النتائج التي تهمك. يعني بمعنى اصح انت ممكن تجرب جداول زمنيه مختلفه. يعني انت قلت مثلا انت هتنزل في الاسبوع ده 7 فيديوهات، ولو نفترض ممكن ال7 فيديوهات دول انت بتنزلهم ولو نفترض الساعه 7 بالليل. طيب انت النهارده مثلا مش عايز تنشر الساعه 7 بالليل، عايز تنشر مثلا الساعه 9 او الساعه 10. جرب التجربه، هي اللي هتفيدك وهتقدر انك على اساسها تفهم قناتك ماشيه ازاي وتفهم الجمهور بتاعك. فالتجربه مش حاجه وحشه، حاول ان انت تجرب، والوقت اللي هتلاقيه انه مفيد ليك ومفيد لقناتك وبيجيب لك مشاهدات حاول انك تمشي عليه. مفيش ما يمنع ان انت تجرب حتى لو التجربه في الاول معاك فشلت، بعد كده التجربه اللي وراها هتنجح وهكذا. حاول ان انت تمشي على النصايح دي، وحاول انك تهتم بكل حاجه انا قلتها لك في الفيديو ده، او بمعنى اصح اليوتيوب بدا ان هو يقولها لمنشئ المحتوى. صدقني هتحقق نجاح كبير جدا على القناه بتاعتك. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك، اشوفك الفيديو الجاي. سلام.